السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزبناء ديالنا الكرام، مساء الخير. معكم سمير مدير شركة حمزتك، واليوم إن شاء الله تعالى بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع مهم جدا يخص الحواسيب النقالة، وواحد la caractéristique اللي جميع الناس كيسولوا عليها قبل ما يشتريو واحد le PC مستعمل. بقاو معنا. اليوم الاخوان غنهضروا لكم على هادو هما les batteries ديال les PC portables. الناس كاملين اللي كيتواصلوا معنا بشكل مباشر في ال magasin ديالنا او اللي كيتواصلوا معنا عن طريق les réseaux sociaux كيسولونا دائما على البطارية ديال الحاسوب. ديما تيقول لك الله يخليك بغيت بطارية مزيانه، بغيت بطارية اللي تكون فيها une autonomie طالعه. اليوم ان شاء الله تعالى الاخوان غنهضروا لكم على واحد ثلاثة ديال النقاط مهمين بزاف اللي كيخصو هاد البطارية. اول نقطة غنهضروا عليها اليوم ان شاء الله تعالى الاخوان هي la capacité ولا l'autonomie ديال البطارية. كيفاش يمكن لي نعرف الحاسوب اللي شريت شحال l'autonomie ديالو؟ خصكم تعرفوا الاخوان بان هاد البطاريات كلهم يعني بشكل عام تيكون فيهم واحد l'information très importante على l'autonomie اللي هي les milliampères. الا شفتوا هنايا فمثلا هاد البطارية ديال Dell فيها 3500 ملي امبير. يمكننا نشوفوا كذلك هاد البطارية ديال les HP 840 و 830 فيها 4330 ملي امبير. وكاين كذلك بطاريات اللي هي ما شاء الله كبيرة بزاف بحال هاد البطارية ديال Dell اللي غتشوفوا معنا هنا بان تبارك الله فيها 7080 milliampères. Donc الاخوان هاد les milliampères هادو هما اللي كيحدوا لينا العدد ديال الساعات اللي يمكن لك تشتغل بالبطاريه ديالك قبل ما يديشارجا لك le PC. النقطة الثانية الاخوان اللي غنهضروا عليها بخصوص les batteries هما les cycles de charge. اي بطارية في اي حاسوب كيف ما كان النوع ديالو فهي كتكون les cycles de charge ديالها ما بينات 300 حتى ل 500 مرة، وكاين des batteries اللي هما originales كيوصلوا حتى ل 1000 مرة او ل 1000 cycles de charge. Qu'est-ce que ça veut dire un cycle de charge؟ Le cycle de charge الاخوان هو ملي كنشارجي الحاسوب ديالي 100% وكنخدم به حتى كيوصل ل 0%، هذه هي un cycle de charge. وبالتالي فهاد العدد هذا ما غيكونش مضبوط 100%، ولكن كيعطيك فكرة على la durée de vie ديال البطارية ديالك. على العموم البطاريات كيعيشوا ما بين سنتين حتى ل3 سنوات حتى ل4 حتى ل5 سنوات، عاد ديك الساعة كيبدا يبان la capacité ديالهم كتبدا تنقص تقريبا بواحد 20 حتى 30 حتى 40%. والنقطة الثالثة والاخيرة اللي بغينا نهضروا على الاخوان اليوم هو هاد les batteries هادو كيفاش يمكن ليا نحافظ انا على البطارية ديال الحاسوب ديالي. خصكم تعرفوا الاخوان بان البطاريات كيتاثروا بواحد العدد كبير من العوامل. اول عامل اللي هو مهم جدا هو الحرارة او la température. الا كنتي كتخدم في واحد المكان اللي مثلا فيه حرارة مرتفعة فهذا sûr et certain كيأثر لك على l'autonomie و la durée de vie ديال le PC ديال la batterie ديالك. النقطة الثانية هو طريقة الاستعمال. مثلا ملي كنخلي الحاسوب ديالي دائما يكون كيوصل ل 10%، 5%، 0%، او لا كنخليه دائما في 100%، فهاد العوامل هذه حتى هي كذلك كتأثر على l'autonomie ديال ال batterie ديالكم. ف l'idéal انه la batterie خصها تكون ما بين 40 حتى 80% دائما في المتوسط باش يمكنها تعطيني نتائج طيبة. كذلك من بين الحوايج اللي كتاثر الاخوان على la batterie هي طريقه الاستعمال. بحال مثلا الناس اللي كيخدموا ال gaming بزاف ولا les vidéos de jeux بزاف فهما sûr et certain que البطارية تقد ما تكملش معاهم سنة او سنة ونصف وكتموت البطارية، خصها التغيير ديالها. ولا كذلك les logiciels الكبار بحال les logiciels ديال ال montage vidéo فهما تيكونسوميو بزاف البطاريات. والنقطة الاخيرة الاخوان اللي بغيت نهضر عليها اليوم هو انه هاد البطاريات فهما c'est des pièces de rechange، c'est-à-dire que هاد البطارية هادي، وهذه مسالة بزاف ديال الناس ما عارفينهاش، الا كان الحاسوب باقي في صحة جيدة وباقي الحاسوب مزيان ورديتوا البال انه البطارية ديالكم ولات ضعيفة كدير لكم غير 20 دقيقة ولا نص ساعة ولا ساعة، ف soyez sûr et certain الاخوان que هاد les batteries هادو فهما كيمكن يكون التغيير ديالهم يعني عند الناس المختصين، كيمكن لكم انكم تبدلوا البطارية هذه وتاخذوا بطارية جديدة يا اما يعني مستعملة originale، ولكن يمكن لكم تاخذوا كذلك بطارية جديدة 100% وديروها في الحاسوب ديالكم باش تعطيوها ان شاء الله تعالى حياة اخرى. ونصيحة مهمة الاخوان هو انه ردوا البال بزاف هاد البطاريات هادو. ما تحاولوش انكم تغيروهم بوحديتكم الا انكم تكون عندكم يعني معلومات كافيه في الطريقة ديال التغيير. ما تحاولوش انكم تحلوهم او لا تفرقعوهم، لانهم هادو مواد خطيرة جدا قابله للاشتعال وقابله الله يسر كذلك للانفجار، وبعدهم كذلك على الوليدات ديالكم. اللي بغى يبدل البطارية مرحبا بكم في l'atelier حمزة تك، فحنا كذلك كنتكلفوا بالتغيير ديال les pièces de rechange les PC portables ومنهم البطاريات. كنتمنى من الله عز وجل ان هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، بان هذا الفيديو هذا تكونوا استفدتوا منه. تبارك الله عليكم، السلام عليكم.